ليه صافي؟ ماما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله راكم كامل بخير خياتي. لنا بعد لي كملت كامل نقيت هنايا بيت القعاد نقيته كملته. هنايا كملت كلشي نقيته وخليته، سيقت كامل، ضربت كامل تسييقه للبيوت. نروح دوك ندير فطوري دقيقة، نطفي، نسيت هنايا الضو، ندير فطوري. هنايا راهي جايبه لي بندير الديول، وجابت لي هنايا، جابت لي كازي تاع بيض. راني دايرة هنايا الكرم يغلى مليح مليح، دوكا ندير كرم محشي. وهنا كنت دايرة لهنايا في ال micro-ondes، دوكا نخدمو ديكونجليتو. دوك نخدم الكرم، كرم محشي. انا لهنايا ديكونجليت برك parce que راني خادمه، راني دايرة التتبيله كامل كلشي فيه صافي. دوكا كاين اللي كنت مانيش متبلاتو، نزيد غير شوية تاع ملح ولا جومبو ونحشي به الكرم تاعي. دوك تشوفوا الطريقة اللي نحشي به يجي روعه. الحريره قلت لكم هي عندي، هذيك القطايف اللي خدمتها تاع البارح هذه هي. دوك نقدر ندير غير شوية تاع سلطة ونديرو بورك ونحشي الكرم. حبيبتي اللي وصلت لهنا la vidéo نقولها ما تنسايش حبيبتي الاشتراك، مرحبا بك، وما تنساوش ال j'aime او commentaire شباب خياتي. لهنا هذه الطريقة تبقاو تحطوا في هذوك الورقات هكا على بعضهم بعض، وتلموا وتزيروا على الحبة وتعصروها مليح. هذاك الماء هو اللي يخليها تجي صامته، وما تعصروهاش مليح، لازم تعصروها مليح مليح من ذاك الماء. ومن بعد دوك تشوفوا معايا ندير حبه بيض نضربها ونديرها له من الفوق ونقليه. و la sauce كنت خدمتها، كنت حسبالي راني نصور، ديما تصرالي، يكون التليفون حابس ويروح لي، ولا بنتي تخدم في البوراك هنا بعد اللي قليته، من بعد خدمت la sauce ودرتو فيها. دوك تشوفوا معايا. ودرت كانت عندي شوية قطايف وكوكاو، درت قطايف، انا يبغوا بناتي القطايف. تبالكم من لهنايا شغل على les côtés ياك شوية تحرقت، نسيت لها النار، بصح جات شابه روعه. ولا هنا كانت بنتي مازالت تحط لهنايا في الفطور، وانا خصبت صورت، كانت مازال ما حطتش البوراك. نقول لكم صيامنا وصيامكم مقبول ان شاء الله. دوكا نبداو في الحلويات. قولوا لي نتوما شريتوا ولا مازال؟ انا بديت نقضي في الصوالح باه نخدم الحلويات. نخدموا قيسنا وقيس رواحنا بدون تكلفة ان شاء الله. حتى الدوزان تاع الحلوة ماهوش ساهل، دخلت ورحت شفت الاسعار، النار ملتهبه. نشرو قيسنا نخدموا 3 انواع ولا 4 انواع لا كثرنا، بالتقليدي بالبريستيج. انا البريستيج مش راح نخدم بزاف، نخدم حاجة قليله. بالك انا نخدم تشارك بقلاوه وصابلي تاع شوكولا وكاش نوع واحد اخر. ولا كثرت نزيد حلوة الطابع اللي انه تحبها الام تاعي، كما هي كبيرة ما تقدرش تخدم، نخدم quantité ونعطي لها منها من الحلويات تاعي، ونزيد نعطي لها، نخدم لها quantité ليها تاع الطابع. هي ما تحبش الحلويات تاع الكاوكاو واللوز وتاع noix de coco، خاطيها هذو الحلويات، تبغي حلوة تقليدية simple تموت عليها، وتبغي بالذات الحلوة تاعي. ان شاء الله نخدم لها quantité خاصة بها وحدها. ولهنا نكونوا بالك وصلنا لاخر الفيديو. نقول لكم ان شاء الله نلتقي في فيديو اخر. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.